عليكم، واش الاساس، واش راكم l'équipe؟ لاباس bien؟ الحمد لله، ربي يحفظكم. هنا الخنشلي 8 محاولات على الحرقة وما كتبتلوش على عنابه. في la fin عرف وحده مغربية ما شاء الله، عرفها الله يبارك في الانترنت، الله يجيب لي فيها الخير. يبقى الحمد لله كمل معاه وراه في برشلونة. عسى ان تكرهوا شيئا فهو خير لكم. ما جاش حراق بس ما كتبتلوش، ربي شاف فيها خير. كان كاره مع الاول، عشا جايب كوارطو ما شاء الله، وسكن معاها في برشلونة. وشحال وهي تخدم l'auto، دبرت له خدمة، صبرت معاه، هي تخلص الكرا هو ما عندوش. كملوا معنا القصة في العزاز، دعموا la chaîne ب j'aime و partage و abonner باش تكبر la chaîne تاعكم. كي تكبر هكذايا ما تتنحقرش بالعين، يعاودوا يجوا الناس يحكوا معنا. هذا ما كان خاوتي، خلوها هكذا تقعد صغيرة الناس تحقرها بالعين، ما يجونيش الناس يحكوا معايا. الناس ما ولاش تحب تجي تحكي، الله غالب نتوما ما حبيتوش. تفضل حبيبي، قلت لي الحرقة الاولى قبضوكم. اه قبضونا، فهمتني؟ شحال ضربوكم بزوج زوج منين مليون. عطاونا بزوج مليون غرام. فهمتني، راك تعرف normal. المرة الثانية كيف كيف، الثالثة كيف كيف، الرابعة كيف. Non، حنا ماذا بينا نحكوا بالوحدة باش نديروا قصره. حنا شغل الاولى. معليش دوك قول لي برك شحال مشيتوا في الطريق باش طاحوا عليكم la marine؟ ما مشيناش même pas ساعة، ما كانش ساعة خلاص هذيك، ما كانش خلاص الساعة هذيك. اي والله ما بيوعة مبيوعة هنا كباش، فهمتني؟ مبيوعة ثما باعونا. الحمد لله صحيت. وكانوا معكم البنات؟ ما كانش، ما كانش. صح، بيتوكم garde à vue تم رجعوكم. Garde à vue الغدوة الصباح اسمه هذاك في الاشارة هذاك وسموه شارعونا على 8 تاع الصباح، 9 تاع الصباح، على 12 راحوا. قال ما يخرجوا لي ما ايه ينفع عطاونا هذيك. L'amende هذيك تاع زوج ملايين هذيك. صح، خلصتها هذيك ولا ما خلصتهاش؟ خلصتهم اكل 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 اكل. تجيب لهم ورقة بلي ماكش خدام ب 50,000 تسيبو. ما على باليش والله يا ولدي، غير ما على باليش القوانين هذوك القسم بالله، فهمتني؟ الحمد لله. داولك الاورو، كنت رافد الاورو. لا لا مخبيه. ومن بعد كمل. حكمونا شارعونا فوتنا عادي normal سلامات. ايه. صح، والحرقه ال deuxième؟ كيف كيف، اشتغلوا même chose كيف كيف، وكل على بعضهم كيف كيف. لا لا. فهمتني؟ لا. شوف اللي لا. راني لا بالي. في اللي راني قلت لك خرجت فيها طولت فيها فهمتني، واحد بين زوج سوايع كيف كيف هذيك تحكم لي كيف كيف بيعون. الحرقة بيعون كباش. الثانية. انا اخويا. الحرقة الثانية هذيك، الحرقة الثانية. الحرقة الثانية هذه كيفاش par exemple زعما شحال خرجتوا من واحد؟ يربحني واحد يربح 14 عبد اكل. 12 تاع الليل وحده خرجتوا هكا؟ لا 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 لا، خرجنا شوية 4 تاع الصباح هذيك. 4 تاع الصباح، صح. اه 4 تاع شحال الصباح. ركبتوا خرجنا. واحد 14 قلت لي واحد. هذيك 14 عبد. شحال مشيتوا في الماء؟ زوج سوايع قلت لي. هكاك زوج سوايع. فهمتني؟ وكيفاش خرجوا فيكم la marine ثاني؟ اي خرجنا يا شت وين نخرجوا فوثاني تاع شو شت ما الدور هيك ليك شت تجينا تيجي شت شو تجينا direct راك تعرف، سلم نفسك سلم نفسك، هز يديك هز يديك هز يديك، تقولش حرب ناض، فهمتني؟ ايه اقسم بالله زيد. شحال من بعد ال troisième كيف كيف ثاني خرجت 14 واحد. كل 12 كل كيف. مليون. كيف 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 كل وش بيك وصلتها وصلت حتى 27 مليون. خلصت شحال صح الركبات troisième شحال؟ الاخرى. خلصت ثاني كيف كيف. هكاك زايدة شوية هذيك، يربحني واحد يربح 18 مليون هذيك، فهمتني؟ بدات ونفس الفما، الحراق. بدات الفما بديت تغلى الفما. لا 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 لا، شت نقول لك حاجه، اقسم بالله شت عناب هذيك شت جرتها يا لطيف. بيبي سماك اهلا حاب بك. تقول لي حراق واحد هو اللي كان يحرقك؟ لا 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 لا، لا. نشونجي نبدل، نسمع واحد كاينه نروح له direct عنده هو direct ليه ليه. السلام عليكم، شكون تخلص شكون وتقعد نقول واني تستنى من شهر هنا. ثاني. ما نسمي لي الشهر 25 jours، فهمت، ولا 3 jours، فهمتني، انت وزهرك. صح صعيبة حبيبي، ما صعيبة كانش. صعيبة. واش بانت لك انت كان يرميكم على راسكم؟ يعطيك الصحة. شوف، أي واحد حراق اللي راه ويقول لك شوف راي خارج راه يا خو اشتعجول، يقول لك والله اشتعجول الدقسة اخويا راهي مخيطة مع la marine، راهي يكذب. مخيطة مع فهمتني. وما هذيك كانوا هي. ما جاوش معك البنات في الثانية في الثالثه؟ jamais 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 jamais. والو. jamais راحوا معايا jamais. وشحال حاب تقول فهمتني لي jamais. في الخامسة صدقت لك، في السادسه، في السابعة؟ ما صدقت لي فيها حتى واحدة بعد في ثمانية. والو. والو، في ثمانية فلايك ما صدقتليش. وما فهمتني، كانوش كنت داخل في يسلكوا لوكا. عباد يقبضوكم، كانوا يقبضوكم في الطريق، ما كانوش يفوتوا من هيك، ما تسمعوش وصلوا من هيك. شوف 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 شوف، شد ديما الفلوك انت تحكم الفوزوز هذوك هم يخرجوا يوصلوا، فهمت ولا؟ راك تعرف هذوك يديروا بينا حنا البار، فهمتني. تسمى يدير إيه. يرموك على راس يقودوكم باش يجوزوا لك. يعطيك الصحة هكاك بعد عمي، راك فهمتني، هذيك هي بعد. ودوكا وين راك دوكا حبيبي؟ شكون ذكا؟ ديك تاراغونا، تعرفها تاراغونا؟ راك في تاراغونا طراغونا ولا دوكا؟ في برشلونة. كيفاه جيت فيزا ولا في حرقه؟ تاراغونا شوفوا، جيت فيزا. ما كاش منها. بال papiers نتاعي، بال papiers نتاعي جيت. بدلها بدلها قبل ما تموت، بدلها كوارا. شو ياي راني طلعت، ياي راني تاع شو غدي بال papiers نتاعي normal، درك تزوجت. ما كاش منها. اي والله راني متزوج، راني جايك باش راك تشوفني bien، il faut نحكي معاك très très bien، راك تشوفني دوكا bien درك. السلام عليكم. عليكم السلام. وصاحبي الزين، قلت صاحبي، واش قلت لك اخويا آه. شو قلت لك صاحبي، استغفر الله يا ربي. اسمي اللي غادي الفلوكه الاخرى، جيت راجع في الخمسة لهنا، شفت العناق قلقان بدا يقوت الزبل طلع لي ايش راك تعرف، قاعد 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 قاعد، شفت الفيسبوك تاعي، شفت لقيته، شفت مع بنتا اللي نبعث لها message ما تريبونديش، تاع شغل في ال bloque sur place على المرة نتاعي دوكا هي مرتي. لقيت روحي دفعت لها message هذاك ولدي مفوق كتاش 2019، فهمتني. قلت هاي روح، قلت اي وعليك انت ثاني نحوس. انا شفت اقسم بالله بعث له السلام coucou، انا داخل ولدي والله داخل انا يقول لي بلوكيها، رجعت لي وعليكم راك تعرف وعليكم السلام، ça va ça va بني انت في الجزائري مغربي، انا قلت لها تغلي متشرفين منين؟ ولدي من فاس، من هنا من هنا من هنا. قلت لها بدي خيار الناس، فنحكي ونحكي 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 ونحكي، انا قالت لي يقول لي fois زيد، وقعدت قلت لها انا يقول لي في 1900 هكا هكا هكا، قالت لي ما كانش منها، قلت لها بدي كيفاش ما كانش منها؟ راه قالت لي دابا هاك دابا تصور لي غادي في la carte نتاعك، جبت وسوسه ما تعرف وسويسه، فهمتني. بعثت لها انا يغدو la carte نتاعي، بالك هي بعثت لي la carte نتاعها، تشوكيت يا عمي، زايدين في نفس هي الشهر بعثت في نفس اليوم، في يا في نفس الشهر في نفس اليوم، شت في نفس العام اصاحبي الزين، زايدة هي على 8 تاع الصباح وانا زايد على 8 تاع الصباح. أوه، اضحكي دوك انت. والله يا صاحبي صدق بربي ولا ما تصدقش، فهمتني؟ صدق انا. والله يا صاحبي ولا هنا يقول لي فاي بحذايا انا دير تسمع فيا. والله يا صاحبي شت النهار واللي رحت، اقسم بالله تزوجت انايا، سميتي انا تزوجت انايا ولدي اسمها يا ربي انا في المروك زوجت. عبال كيما جينا بها شغل نديرو نعقدو، درنا كيما قلنا نتوما شت نتوما راح قلنا 25 سنة وانا يا راني ندير نعقد في الناس، بصح كيما نتوما راكو jamais جيتوني. واش قلت يا صاحبي الزين؟ نسقسيك حاجه. ارواح ارواح. انت كي درت dossier تاع فيزا تاع اسبانيا، عطاولك الحمد mariage درت انا، mariage درت، بال mariage درت. طلعت بالزواج ما متزايد؟ ايه بالزواج طلعت انا بالزواج. اوه عطاولك، يطولوا يا قلتي شو؟ يطولوا باش يعطوك كوارت، على بالك بالزواج. ما طولوليش يا صاحبي، يكذب عليك الكذبة صاحبي، شهر واحد عطاولي الفيزا انا. صح، هي هذه مغربية هذه اللي كنت معاها؟ هي مغربيه. صح، الله يبارك، زايدة في اسبانيا؟ هي زايدة في اسبانيا. عرفتها غير فيسبوك هكا برك؟ تك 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 ربي. صح. هاي. خدامه هي؟ هي خدامه هي. صح. خدامه bien، يعني هي خدامه bien. ارتحت لك تمتم، عطات لك كوارط، ها تمتم بعد عطاتك l'hébergement؟ طولنا صاحبي، ضربنا واحد يا ربي، ضربنا واحد العام ونص، عامين. علاش؟ شوف حبس. بلاكا. حبس ايش بلاكا وتحكي معاه بلاكا، راك تعرف تاع الحب هذاك، راك تعرف كيفاه، فهمتني؟ عامين 6 شهور، 6 شهور، 6 شهور الاولى خطبتها انا، فهمتني ولا؟ راك تعرف ولد، خطبتها انايا، راك تعرف الكاميرا، السلام عليكم احنا بديناكم، انا بدينا، بعد درنا العرس ان شاء الله، زوجت واحد بديت معايا لا يما. استنى استنى. وش هو؟ كيف هكا la cam فتحتو شافوها شفتوها شافوها شفتوها؟ لا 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 لا، واسمه يا رب هذاك، استغفر الله يا رب، هذاك باباها وامها، خطبناها من عند باباها وامها، فهمتني؟ ورحت للمروك ولا وين؟ ايه رحت للمروك. رحت للمروك. ايه ودرت عرس وحدي. شو نقول لك حاجه، اقسم بالله تاع شو انايا تاع شو اللي راك تعرف زوالي قيسي قيس حالي. يا اخي انت صاحبي اعطاني عاد، شوف اقسم بالله والله يا خوتي اشتري، شوف غير ديرو تاع شو النية برك، دير النية وامشي bien. شت اقسم بالله شوف اللي راهو يدير الشر اشتراه ويجيب حياته complet شر، فهمتني ولا؟ واللي راهو يدير الخير، فهمتني، اشتراه وشوف يعطي له ربي والله غير على حسب قلبه. اقسم بالله يا سلطان صاحبي والله غير يعطي لك ربي، شوف يعطي لك ربي على، شوف يعطي لك ربي شت على قيس قلبك هذاك، فهمتني؟ اذا راهو كان قلبك كحل والله ما يعطيك ربي، اقسم بالله يا صاحبي والله. تعال نسقسيك حبيبي. سيليا نسقسيك خو. دوك نتايا كي رحت للمروك جات لك تما فتحتو bien، درت عرس قليل، ما طلبتلكش غالي؟ والله يا تسمع فيا، اقسم بالله يا خوتي والله اقسم بالله يا ولدي غير يطلبوا الراجل برك يا صاحبي، غير ديت لها خاتم، اديت لها هذاك القفطان هذاك الوهراني هذاك، فهمتني ولا؟ اقسم بالله مخلص وانا مخلص يا ربحني واحد يربي واحد يربي في 200 اورو هاي القفطان الوهراني هذاك. صح بشويه. هاي. وشحال ديت معاك دراهم؟ كيفاه؟ شحال ديت معاك دراهم؟ واحد يا ربي او واحد يا ربي نقول 4000. وش ديت معك 4000 اورو؟ 4000 اورو مسلف على الرجال يا عمي. فوق انت الثقيل مقود رجالي نتايا. وحك. كيف واش دير بها 4000 انت هذه في بلادهم؟ لا صاحبي، 4000 على بالك باللي شفت على بالك باللي l'or والهيت باللي غلف المروك راهو يخشطع شغل غاليين في صواردهم. بصح واش درت بها زعما؟ طلبوا لك غالي ولا وكلت بها الناس؟ لا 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 لا، هاك تعرف يا عمي، هاك تبغي ولا هاك تبغي تبين روحك شويه، هيك تلبس شويه ولا دي شويه عرسك منك حتى انت، فهمتني؟ ماشي فهمتني شعب قواش واحد. يعني، هاك تعرف، فهمتني؟ صح ما شويه علينا. شويه زعيم شويه. واش يوري لك مرته انت مقود؟ انا عاد سيد حاجه تكفي شاوي هذا. هاي هذه تكفي، هذه هاي c'est bon. تكفي تكفي. جا جديد دار كواغطو والناس في 20 سنه ما عندهاش كواغط، قلبو مليح هذا باين فاميليا. شوف في وجهه تعرفوا، في وجهه في وجهه. والله شي وقت اقسم بالله غير نوصيكم في غير، اقسم بالله غير في وصايا برك. الفلوكه يا خوتي، الفلوكه، الفلوكه يا خوتي، والله يا خوتي غير سكرات الموت تشوفوها، سكرات الموت تشوفوها صح صح. اسمع. وزيد وخوتي اقسم بالله والله يا خوتي اللي يطلع لهنايا l'Europe بلاش يميتي وبلاش ولا langue في زوز هذو حوايج برك، فهمتني؟ قسما بالله يا صاحبي غير محشيتلك، قسما بالله غير محشيتلك، محشيتلو صح صح. وثاني واش هو شت الرسمي، شت الرسمي، شت الدار، اللي ما عندوش الدار غير يقعد في دارو، غير ما خليك معليش يطلعش دوك دارو. نجيب بلا قول لي حبيبي كي وصلت؟ كي وصلت انت للمروك بال 4000 اورو؟ واش درت لهم؟ واش درت لهم؟ واش درت لهم؟ واش درت لهم؟ كيفاش نقولوا عرفت بهذيك ال 4000 اورو؟ واش الحق؟ ما فهمتكش، ما فهمتكش والله ما فهمتك. نهار كيما راك تجي يقول لي ايه خرجت يقول لي المطار تروح تدي معاك سميتي هذيك الورقه هذيك، عرفت هذيك اللي المدوها لك هذيك في la banque باللي تاع شريت la banque دراهم. هذيك تخرج بها عادي، ما يديرونجيك لا بوليسي لا ما يديرونجيك حتى واحد بعد، فهمتني ولا؟ جاوني ناس قساوني، راح قالوا لي قداش هكذا معك صواد، قلت له هاي كيف الواقع هذه راهي تكفي، راك تعرف اللي تشوني من هنا واللي هو لقاو عندي غولدي، لقاو عندي هذاك في la somme هذيك، هذا ما كان، فهمت؟ راح قالوا لي فوت تفضل. من بعد تيك شريكي كي هبط في المروك. فوت الفم الحجر، فهمتني؟ خلصت يا مع ربي حني، الكورونا. خلصت يا ربي حني واحد يا ربي 700 اورو 10 ايام حجر، فهمتني؟ اقسم بالله يا خوتي، اقسم بالله غير نحكي لكم هذه، غير وصلت لفم شت l'hôtel، شت في كازابلانكا، شت قاتلني الشهر 12 نتاع الليل هذيك، قاتلني في الشهر، شت وصلت فما غدي اقسم بالله غدي والله يا خوتي غير تلاقيت فما، اقسم بالله غير واحد فما غدي في بوليسيا، والله يا سلطان قاتلني الشر. قلت له انا يا خويا روح، قلت له انا يا خويا اش ما كان يقول لي حاجه ناكلوها خبز زيكم، راح قال لي ما كانش، راح قال لي يقول لي طلعت قلت انا فهمتني ضاقت بيا، طلعت قاعد اقسم بالله غير نص ساعه، والله غير جاب بتاع، والله يا خوتي غير جاب لي الفاكهه اكل، غير جاب لي شت البنان، شت والله غير جاب لي الكبده، جاب لي الشوا، فهمتني؟ روح قلت له اخويا روح، قلت له كيف بدي تخلص، قال لي حشومه هذه في المروك. عليك. هذه في المروك. صح. والله غير البوليسي هذاك والله غير ما عاد شوف، ما عادش ننسى خيره حتى نموت بعد يا ودي والله. بصح كي خرجت من المطار زعامه ما لقيتش اللي يبدل لك شنو الاورو ولا كيف؟ داوني direct وين جا في المطار اللي تولي في المروك، فهمتني؟ هذاك شت انايا جهدي وصلت في المروك، جاوني راح قالوا لي انت يقول لي راك مداير اسمه هذا يقول ال vaccin ولا لا؟ لا قلت لهم لا لا، قالوا لي ما لا ولف، قالوا لي ما لا تفوت ما لا الحجر، راح فوتوني الحجر 10 ايام حجر، فهمتني؟ الحمد لله يا ربي وسهل ربي، اشتوى على واش، اشتوى على واش انا يعني طلعت معك يا صاحبي، فهمتني؟ هذا واش باغي، شت هذا باغي تاع نصي تاع الفنان، اقسم بالله غير الفنان، شوفوا اقسم بالله غير دير الخير، اش دير الخير وشوف. يعطي لك ربي اذا كان قلبك ابيض والله غير يعطي لك ربي، واذا راهو كان تشوف اذا راهو كان قلبك كحل والله يا ولدي غير ما يعطيك ربي. كمل لي حبيبي من بعد. يا ربي شت كنا الفما، شت وجهي، شت وجهي، شت الزطله، شت الزطله القهوه، الزطله، شت وجهي هيك كحل، شت كحل، شت القلقه، شت الضمامه. كنت نخدم 16 ساعة ونص، كنت ندي 200 الف، اقسم بالله 200 الف، 16 ساعة ونص. شت السخانه هذيك، شت ال fast-food هذيك، نخرج شت ريحتي ناتنا مسخنات، حالتي حاله. شت 200 الف، 200 الف، فهمتني؟ تجي لهنايا اشت نخدم شت 6 سوايع، فهمتني؟ ولا 2000 اورو ندي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. صح، استنى، قول لي. درت لها عرس مطنطن في المروك بهذيك ال 4000 شوية شويه. تعاونت انا وياها اخويا، تعاونت. 4000 فما اشتري ما دير لك والو اصاحبي، ما دير لك والو 4000 فما، كلش غالي فما في l'euro، فهمتني؟ ما دير لك والو. بصح ضبط فيها عرس يا خويا، واش راح نقول لك، اشت في الشباب، اشت في الواعر، فهمتني؟ اراه. كي هبطت انت عندهم في المغرب شريت شوية قضيان، شوية منا شوية منا، ما شرطولكش بزاف سم؟ ما شرطت والو، تسمع فيك، روح. صح، تبارك الله، ما شاء الله. وكلت كيش نقولوا ليك 20 بنادم، 30 بنادم، درتو الفاتحه، c'est bon. قداك قدام بنادم، قداش لعبت الفما، قداش في العرس؟ كانت كورونا 30. هكاك هكاك. ما شاء الله. 30 40 عبد، روح. الخواتم والذهوبات، لا لا، ما كاش، ما شرطتش. ما demandات والو، هاي قدامك. صح، علاه ما demandات والو؟ و demandات القندوره. علاه ما demandات والو؟ ها كنت زوالي، سمعت ولا ما سمعتش؟ صح. راه. ما شرطت لك والو puisque الزوالي. ما شرطت لي والو اخويا. وصارحتها باللي مسلف الدراهم انت على الناس؟ هاي تسمع فيك، على بالها. على بالي في اسبانيا لو كان دير لها حاجة برك، لو كان ما دير لها والو، صحاباتها يحرشوها عليك، يقول لها رانا شفناه برك مع وحده. لا لا. لو كان يجي راسها غير شوية خفيف، تامن هذوك مغايرين منها وتجيب لك la police يديوك للحبس. في اسبانيا ما تلعبش مع المراة، ما يحوسوا كاع يسقسوك est-ce que صح يديروا، ما كاينش كاع الاجراءات يشوفوا est-ce que تكذب ولا تكذب، direct ماذا بيهم هما واش يحوسوا كيطلبوا بنات الناس. المهم خليني نكمل لك. قلت لي على بالها بلي راك مسلف الدراهم. ما شاء الله. من بعد شحال ريحت عندهم تما انت في المغرب؟ شهرين ونص. شهرين ونص وانت عندهم في دارهم؟ هي. الله يبارك خو. الله يبارك فيك. وكيفاش دوك انت 4000 اورو ما شكيتش تكفيك باش تقعد شهرين تما؟ انا وياها حتى هي خويا، انا قلت لك زعيم. كيف فتحت؟ خلاص، حلالك، ربي يبارك. ماشي باينه، خلاص، باينه. كريت انت وياها كيش نقولوا ستوديو l'auto تزيد تريقلي؟ لا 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 لا. السخانه ولا البرد، ما فهمتش. لا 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 لا. في دارهم؟ في دارهم بعد، في دارهم، دارهم كبيرة. Premier étage فو deuxième. الله يبارك. صح، عندها والديها مازال حيين، تبارك الله، خاوتها؟ مازالوا مازالوا مازالوا، رجال اخويا، زعامه. ما شاء الله. ما حسيتش روحك براني في وسطهم؟ ياش العكس، هذيك هي اللي راك ما تحش بها خلاص. انا نعرف. ما نزيد ما نقش، نقول لك حاجه، والله غير يديروا لي هيك، كثر خيرهم ولدي. يا وانا نعرف، انا نعرف، يا وانا نعرف، انا نسقسيك كي تجاوبني. هادو ماش حيامنوك، انا راح نامنك puisque راح نعرف الصح، puisque شغل على بالي بالصح بلا ما تحكي لي. وكان قلت لي الجزائرية هذه ولا نقول لك هيدا حط ديك للحبس هاد الايام. يضحك عليك. اللي تحت باب يا جدي غلقته او تسخن. اسمعني. روح. ما حسيتش روحك براني كاع معاهم في الدار والو؟ والو والو اخويا، on dirait راك ساكن في خنشله. On dirait شت راك ساكن في دارك صاحبي الزين. زادوك من تدخل عندهم تخرج. واقيلا كاع. عاونوني يا خويا، عاونوني. ما بداوش يقولوا بصح لك وشنو شو هي، وشنو؟ شت بصح هي الرسمي. Non هي الرسمي باينة، دوك حنا مانيش حاب نجيب ديك لسانك عليها. Non نسحق المعاملة انايا، المعاملة même زعما حنا نوصل لك للشارع. سبحان الله، est-ce que حسيت روحك اجنبي كيما رانا نشوفوا في ال commentaires يسبوا بالعكس بعضهم. اخوتي، اسمع اسمع، اقسم بالله يا سلطان، شتي يسمعوا بي باللي راني جزيري، ايش اقسم بالله غير يفرحوا بي يا سلطان، قسما بالله يا صاحبي ما نزيد عليهم ما نقص عليهم يا صاحبي الزين. On dirait شت اقسم بالله غير on dirait ما تحسش روحك باللي شت باللي راك براني. وما داروش وزيد وشو شت والله غير يسمعوا بكل جزيري، والله اقسم بالله غير يعجبهم الحال يا صاحبي. ما شاء الله. قول لي ما بداوش يقولوا لك والتبون تاعكم وملك تاعنا وغلبوكم وتغلبونا؟ jamais في حياتهم مش جبدوا لي مثل حكاية هذا نتاع نتاع هذا وتاع هذا، jamais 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 والو كاع. صح والو. ما شاء الله ما شاء الله. وبعد شهرين عاود وليت للبلاد. وليت صح غير في البلاد. اسمع شنو نقول لك حاجة، كيما وصلت المطار تاعهم فما والله يا صاحبي غير ما تحقرت. كيما وصلت المطار تاعنا اش تحقروني يا صاحبي اقسم بالله. صح ما تخاف دوكا ما كانش. حنايا في البلاد واش يقولوا لنا المغربيات السحارات؟ يحبوا واحد عنده لامبورغيني، coptère، طيارة، بابور. اخوك زوالي يا وانا على بالي، ما تشكرليش روحك. انا شفت كي تكذب نفيق لك بلا تكذب، كي نزيد على راح نفيق لك. انا على بالي بلي تهلاو فيك ما اكثر من تحكي لي، انت ما عرفتش توصل ال message. والله يا ودي غير تهلاو فيا يا صاحبي اكثر ما عرفتش توصل ال message. انت شفت، انت لو كان جبتهم عندك للدار الخنشله ما تقدرش تهلا فيهم كيما تهلاو فيك هما. اقسم بالله يا ولدي غير هضره صح. هما فيهم الخير من عند ربي، جايين هكا ظراف، هما خلقهم ربي بهذيك اللهجة وهذيك الظروفيه. حنا الشعب الجزائري تاع خروبات، حنا تسحقوا غير وقت الحرب عيط له يفرح، اعطيه وقول له روح قباله اللي تلقاه تيري عليه ما يعرفش كاع علاه، فاهمني؟ اعطيه تهضر معاه يقول لك انا شاوي شري، وعلاه كي تقول انا شاوي بشوية انت خواف. ما ديال الخشونيه، ما ديال شوفوني صح حبيبي tellement تهلاو فيك. انا على بالي ما اكثر، بصح قلت لك لو كان في جاو لك البلاد والله ما تهلا فيهم اكثر. شغل الله غالب، ماشي تاعنا هذاك الكرم هذاك ماشي تاعنا، تاع صحاب الصحراء. وحنا الشعب تاع حرب، حنا شغل وتحكي معاهم ما يطيح شغل هو البربو تاعها ما يطيحش من الحصان، ما يطيحش من الحصان خلاص. تحكي معاه وانا يا ولدي يا ولدي. شوف شريكي دوك انت يجي شاوي كيما انت يقول لك ترخيص، نطالق التريكو وداير عطيك couture لمرتك وتحكي على حسابك، انت ماشي راجل. انت هو كان ضرب عليه طلع تلقاه يشوف في ال live تاع ريبيكا وراه مكبد عليه. يحبوا يطيحوا رجال غير commentaire. شفت افهمني يا عزيز، اخبيت فوتها الحكاية تاع النابه. دخلت على باب الله يا المؤمنين، ركبت ما جبت معايا السيف، ما عندي شواكر، ما بعتوني شواكر لعنابه. الله اكبر. السلام عليكم. السلام خاوتي ضياف ربي، نحب نحرق شكون نخلص؟ ما قلت اصبر يا اخي دايرت هاك راك فاهمني؟ اني نحكي لك العزيز، هما الكرم فيهم، حنا فينا الغدر والخدع. حنا هنا في الغربة حنا اللي انا نهلكوا في بعض. انا jamais هلكني لا يهودي لا مروكي لا تونسي، انا جزيري. انا صاحبي tellement انسان راجل يقولها، هو راجل عليا، يقول لي عدوك numéro 1 في هذه الغربة هو الجزائري، numéro 1 هو الجزائري. اي والله غير جيت لهنايا قسما بالله غير جزيريه، والله ما حلبني فيهم واحد الضو يا راجل، فهمتني؟ اقسم بالله تاع شو غير نعتولي غير نعتولي الضو، غير نعتولي الدار، غير نعتولي في الخدمة. ايش ما عاش والله ما عاش ننسى خيرهم يا راجل قسما بالله. غير واحد تزير لهنايا اقسم بالله غير والله ما يعطيك الضو هنايا يا راجل. هاي. فهمت؟ إيه انا ياك كي نقول لك هاك كونتها تعرفها خويا، والو. راك تعرفها، ياك تعرفها كيفاه يا رجل، فهمتني؟ حنا شابعون فيها، ورا عندهم البلاد زوجوه وتهلاو فيه وعطاو شفت؟ بنتهم، ما عندوش كاع ويسلف دراهم، وراهو في دارها في اسبانيا وهي تهلات فيه. وربي يحفظكم بزاف بزاف، وما تسمعوش على هضره الناس، المراركه خاوتنا، وربي يجيب لي فيها الخير، وربي يحفظكم بزاف بزاف بزاف.